هاي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. النهارده الفيديو هيكون عن الذهاب الى البحر. بس قبل ما نبدا الفيديو متنسوش تحطوا اللايك والشير والسبسكرايب كومنت الاشعارات، واهم حاجه الاشتراك في القناه. وخلينا نبدا. الحمد لله جيت. روح بقول لهم على المفاجاه الممتعه. قوم يا هيما افتح. حاضر يا ماما. بابا عامل ايه؟ وحشتني خالص. وانت كمان يا هيما. اقفل الباب يلا. حاضر يا بابا. انا محضر لكم مفاجأة، بس تستنوا لسه شوية. هغسل ايدي الاول وبعد كده اجيلكم. يلا بقى يا بابا، قول لنا على المفاجأة عشان انا فرحانة قوي ومتحمسة، بحب المفاجآت. ماشي يا ستي، هقولك. بصي، احنا هنروح مصيف. وكمان مع مين؟ مع عمتكم ومع ولاد عمتكم كمان. يا سلام، الله، كنت نفسي اروح مصيف. وانا كمان يا بابا. الله، بابا انت عامل لنا مفاجأة حلوة قوي بصراحة. هي انا فرحانة قوي يا بابا. هي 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 خلاص يا ولاد. طيب ان شاء الله بقى جهزوا كده نفسكم، عشان الاسبوع الجاي ان شاء الله هنروح. وكمان بقى ايه عشان نقول لعمكم. ايوه ايوه يا بابا، صح صح. ماشي طيب. انا هقوم ارصص المايوهات في الدولابات علشان ايه ما تتوسخش. ماشي يلا قومي. تا انا فرحانه قوي. اخيرا هنروح مصيف اخيرا. رتبتيهم؟ ايوه خلاص رتبتهم. اقوم بقى احضر لكم فطار ولا انتوا مش عايزين دلوقتي؟ لا لا، انا جعان جدا. طيب مش هقوم احضر لكم فطار. اه يسلم ايدك، الاكل كان حلو قوي بصراحه يعني. ايوه والله يا ماما. ماشي. ايوه يا ماما، الاكل كان تحفه النهارده. ماشي ماشي. طيب دلوقتي بقى تحبوا تعملوا ايه يا ولاد؟ انا هروح العب في اوضتي ومتحمس جدا للمصيف، يا ريتني كنت اروح بكره. لا لسه الاسبوع الجاي. وانتي يا كوكي؟ انا اروح العب مع ابراهيم، مع هيما. طيب ماشي. يلا يا هيما، تاخد التفاحة ولا الليمونة؟ هاخد الليمونة وانتي التفاحة. ماشي. ازيك؟ عاملة ايه يا ليمونة؟ وحشتيني خالص. هو انت بتتكلم بجد ان انت تروح ان احنا نروح مصيف؟ اه والله، امال انا جايب المعد لمين؟ عشان نلبسها في البيت ونقعد؟ لا طبعا، هننزل بيها البحر. طيب كويس ماشي. كمان البحر يعني قريب مننا. انا مش هوديكوا حتة بعيدة يعني، بس هي مكان نضيف يعني وحاجة كبيرة كده. الولاد هيتبسطوا جدا وهيكفينا كمان. طيب مش الحمد لله. طيب انا هروح اغسل بقى المواعين دي عشان حطها في الحوض. حطها في الحوض وسايباها. بعد اذنك بقى. ماشي ماشي، وانا هقوم انام شويه عشان تعبان. او احتمال اقف في البلكونه. ماشي. ترى اتمنى ان الولاد يتبسطوا جدا جدا، عشان لو ما اتبسطوش اكون زعلان. طيب خليني اروح بقى انام شويه. تخيل كده ان احنا في البحر دلوقتي وقاعدين عمالين بنعوم ونلعب بالرمله ونحفر ونعوم ونغطس، واللي غرق واللي مش عارف ايه. الله انا فرحانه قوي. ايوه ايوه، وانا كمان يا كوكي. انتي فرحانه؟ طبعا. اول لما تروحي البحر نفسك تعملي ايه؟ صراحه نفسي العب بالرمله واعوم في البحر. وانا نفسي اغطس كده وانط ايه كده يعني. بصي وسعيلي كده. وب كده انط بقى كده. لا لا لا، انت مش هتنط في النيل يا حبيبي، ده بحر بيبقى تحتيته ممكن تتعور الحاجات، بس ممكن تقدر تعملها. وانا كمان ممكن اعملها معاك. بس بقى ايه، لو اول لما نروح البحر هنعمل تحدي. هنعمل مين نفسه اطول. يعني ايه؟ ايوه يعني ايه، كنت لسه هسأل. يعني هتنزل تغطس تحت المية كده، وهيعد مثلا اشرف وجان هيعد. جوجو وشريف هيعد. هيقولوا 1 2 3 4 كده. ولو انت مثلا طلعت على
على 4 كده فجأة، يبقى انت نفسك مش قوي، انا نفسي قوي، والعكس بقى، ونفضل بقى رايحين جايين رايحين جايين. ايه رأيك؟ الله، فكرة جميلة. كويس ان هي عجبتك. يلا بقى نكمل لعبنا. تيجي نبدل عشان زهقت بصراحة. ماشي يلا. طيب الحمد لله انا كده اتوديت وصليت الظهر. دلوقتي بقى لازم اقعد كده هشرب كولا عشان بحب البيبسي بصراحة. انا بفكر اتصل بعمتهم دلوقتي اقول لها ان احنا رايحين مصيف، ولا اخليها لها مفاجأة. لو قلت لها مفاجأة ممكن هي مثلا ايه ما تكونش عاملة حسابها. لا لا، انا لازم اتصل بيها بس لما جوزي يصحى، علشان برضه اخد رأيه لحسن يزعقلي. طيب، حاسة ان انا تعبانة كده. وبعد اذان العصر وبعد اذان العصر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الفلاح حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. ايه ده العصر أذن. أنا لازم دلوقتي، أنا متوضية أصلا، هقوم أصلي. ماشي. وبعد الصلاة، ماشي كده الحمد لله خلصت الصلاة. اقوم بقى دلوقتي ايه، هندي الولاد عشان يفكروا معايا في الغدا. يا ولاد، هيما كوكي هيما كوكي. ايه ده، ماما بتنده لنا. سيب اللعب ده دلوقتي، يلا يلا. ايوه يا ماما، ايوه يا ماما. يا ولادي يا حبايبي، تاكلوا ايه النهارده؟ مش عارفه بصراحه. مره اكلنا بطاطس ورز وفراخ وكده، ومره اكلنا مكرونه بشاميل وبانيه. مش عارفه بقى ايه تاني. اطبخ لكم؟ تطبخ لنا ايه؟ ايوه يا ماما، ممكن تطبخ لنا بسله والقاس ورز وكده يعني. مش بس انا المره دي بعمل لكم لحمه عشان الفراخ. المره اللي فاتت عملت لكم فراخ عشان ما تزهقوش منها يعني. اه مش ماشي يا ماما. يلا يا حبايبي روحوا كملوا لعبكم، بس مش هعمل غدا دلوقتي على المغرب يعني. ماشي يلا. يلا ناخد الليمونه بقى بتاعتي. وبعد اذان المغرب الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الفلاح حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله. ماشي اروح اصلي بسرعة، انا مش متوضية. وبعد وبعد الصلاة دلوقتي بقى اقوم احضر لهم الغدا، واصحي بقى جوزي عشان يتأخر قوي في النوم كده. معقول جاله نوم ينام قوي كده؟ قوم قوم قوم، يلا يلا، انت اتأخرت قوي. وقت النوم مش كده. انت نمت من الظهر والعصر والمغرب. يلا قوم كده كفاية. ايه بسم الله، ايه ده معقول نمت العصر الظهر والعصر والمغرب؟ المغرب لسه مأذنة. انا دلوقتي رايحة عشان ايه اعمل الغدا. طب استنى استنى استنى، مش هينفع اقعد في البيت اكتر من كده. انا هنزل اشتغل شوية، هغسل وشي وانزل. طيب عمال كويس ان انت نازل، عمال محضر الغدا. هي تعمل لنا غدا ايه النهارده اصلا؟ راح اسالها تعمل لنا غدا ايه النهارده. الولد قال طبيخ. ايه هو؟ بسله والقاس ورز وكده يعني. طيب تمام ماشي. ما انزل بقى. سلام يا ولاد، سلام يا بابا. انا متحمس جدا. امتى بقى الاسبوع ده هيخلص؟ مش طول قوي. وانا كمان نفسي يخلص. بس بابا نسينا نسأل بابا، واحنا هنقعد كام يوم في المصيف؟ اكيد يوم عشان الكورونا.
ايوه صح، انت عندك حق، يبقى يوم. طيب تعالى يلا نلعب. ازيك عامل ايه يا تفاحة؟ كنت امبارح زعلان، مالك؟ علشان ماما ضاعت مني ومش عارف اعمل ايه لحد دلوقتي. دلوقتي لازم اروح اعمل الغدا بقى. الحمد لله، يسلم ايدك، الاكل كان حلو قوي فعلا. اه جميل، يسلم ايدك يا حبيبتي. اه يا ماما جميل قوي. اه تحفة يا ماما، روعة روعة روعة. طيب يلا بقى عشان الوقت اتأخر. الساعة كام؟ العشاء أذنت. يلا طيب، فاضل ساعتين على الفجر ويد. يلا روحي نامي. ليه؟ ليه يا ماما؟ حتى يا ماما لسه فاضل ساعتين، انام بدري قوي كده وانا مش متعودة انام بدري. لا يا ستي، مش هنسهر بقى زي كل يوم كده. يلا روحي يلا. حاضر يا ماما. يلا عشان ينام بقى، عشان ماما تزعلش وممكن تقول مش هروح المصيف، عشان العيال مش راضية تسمع الكلام. يلا تعالي ننام. اه هات في النور. مش هننام احنا كمان ولا ايه؟ اه هننام طبعا، انا جاي تعبان اصلا. ماشي، ادخل انت وانا هطفي النور. ماشي. تا تا را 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 نا نا نا. اه. وبعد انتهاء الاسبوع. اه. احنا النهارده في اخر الاسبوع. النهارده يوم السبت، المفروض ده يكون النهارده يوم المصيف. الله، اكيد الولاد هيقوموا ايه مسروعين فرحانين قصدي. يا ولاد قوموا يلا، مفاجأة. ايه يا ماما، مفاجآت ايه اكتر من كده غير المصيف؟ قوم هو ده اللي كنت هتكلم فيه. كوكي قومي. ايوه يا ماما، ايوه حاضر. يلا يا حبيبتي، عارفه ايه المفاجأة؟ ايه يا ماما يلا قولي بسرعة عشان متحمس. النهارده يوم المصيف. اوعى يكون اللي في بالي. ايوه ده صح، النهارده يوم المصيف. هاي. طيب يلا يا ماما بسرعة بقى يلا. مش لازم نفطر. ايوه مش لازم. حضر لكم المايوهات، يلا البسوها وتعالوا انا صحي ابوكم. قوم يلا. انت ناسي ولا ايه؟ يلا قوم. النهارده يوم المصيف. بجد النهارده يوم المصيف؟ الحمد لله. طيب ماشي، هلبس دلوقتي بقى. خدي شنطة المايوهات ونروح نلبسها هناك، اكيد الولاد مش هيمسوا في الشارع بالمايوهات. لا طبعا. ماشي. قلتي لعمتهم؟ اه قلت لها، هي يعني تلاقيها دلوقتي بتلبس بقى وكده. طيب ماشي، يلا يا ولاد جهزوا نفسكم، يلا روحوا اتشطفوا. وبعد ما جهزوا نفسهم، يلا يا ولاد جاهزين؟ طبعا يا بابا جاهزين. مين مش هيكون جاهز في المفاجأة دي؟ الله. ايوه يلا بقى يا بابا، عايزه اروح البحر. ماشي يا حبيبتي، يلا. هاي ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. ازيك يا طنط؟ ازيك عامله ايه؟ ازيك يا حبيبتي؟ ازيك يا زوز عامله ايه؟ ازيك يا شريف عامل ايه؟ ازيك يا جوجو؟ ازيك عامله ايه؟ ازيك يا زوز؟ وحشتيني. ازيك يا شريف؟ ازيك يا جنة؟ يا جوجو؟ ازيك يا عمتو؟ ازيك يا زوز؟ وحشتيني خالص. ازيك يا شريف؟ ازيك يا جوجو؟ ازيك يا عمتو؟ ازيك يا زوز؟ ازيك يا شريف؟ ايه يلا مش هننزل البحر ولا ايه؟ اه. اه طبعا هننزل البحر بس شويه. ماشي يلا شويه. تعالي يلا نقعد هنا نلعب بالرمله. يلا يا ماما لبسينا المايوهات. ماشي. شكل العيال مبسوطه قوي صح؟ جدا. يلا يا زوزو اقعدي هنا العبي يلا. زوزو عامله ايه؟ وحشتيني يا بطه. يلا يا جماعه تعالوا نلعب بالرمله. يلا. خدي يا كوكي، يلا نحفر. الله بصي دي حلوه قوي. انا هرش عليكم ميه. لا ما ترشش. يلا يا ولاد، بقالكم نص ساعه عمالين بتلعبوا بالرمله. يلا انزلوا بقى البحر شويه.
يلا يلا ننزل البحر، وحشنا البحر قوي. واحنا جايين ليه اصلا؟ هاتوا زوزو هاتوا زوزو. يلا هات الطاقية يا هيما. مين هينط اول واحد؟ هيما قلتلك ايه التحدي صح. يلا تحدي ايه؟ مش فاهمة. مين نفسه اطول؟ عارفة، شفت التحدي ده في كذا فيديو على النت، حلو قوي. طيب يلا احنا كمان نعمله. يلا هنبدأ من مين؟ تعالوا اول حاجة ننط. هي هوبا. الله. الله حلو. طيب بقولك ايه، يلا بقى نعمل. انا مش انا الاول، لا احنا الاول. ماشي يلا اي حاجة. يلا كوكي انا هعد. ماشي يلا يا جوج. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هي انا اللي كسبت صح؟ انت اللي كسبتي بشوية. هي انا اللي كسبت يعني. ماشي هنعيد تاني. يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. ياي انا اللي فزت. شاطر يا ابراهيم يا هيما. يلا يلا انا وانت بقى يا شريف. يلا احنا عندي يا جنى يا جوجو. ماشي يلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ايه ده؟ اشرف هو اللي شريف هو اللي كسب. ماشي يلا نعيد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ايه ده؟ اشرف تاني هو اللي كسب. ايه يا جنى انت نفسك قصير كده ليه؟ عادي. يلا بقى نعوم. مفيش عوامة؟ استنوا في هناك عوامة اهي، انا هروح اجيبها. اهي فيها صاروخ. يلا تعالوا نقعد. يلا تعالوا نعملها على الرملة. يلا يا هيما. حاضر. يلا يلا. الله ياهو حلوة قوي جميلة. يلا يلا عوموا. ماشي احنا بنعوم اهو. تقيلة قوي. مش هتعومي ولا ايه؟ لا مش جايبة معايا مايو. طيب مش انا هعوم. ماشي ماشي. خدي والنبي زوزو معاكي عشان هي زهقانة من البيت. ماشي هاتيها. فين المايو بتاعها؟ يلا تعالي. استني. يلا تعالي ننزل واحدة واحدة. ايه ها حلو. تعالي نروح شوية هناك كده يعني قدام العيال. ما تروحوش بعيد، مش قادرة اجيبك عشان انا ماسكة زوزو. ماشي يا طنط. بعد اذان المغرب. هي الله. كفاية بقى كده خلاص ولا ايه؟ يلا خلاص كفاية يلا. ايوه لو سمحتي يلا خلاص الوقت خلص. انت مين؟ انا هنا طبيعة البحر. الوقت خلص خلاص، بس انا واقفة في البحر عشان ايه؟ لو حد غري ولا حصله حاجة. خلاص كده الوقت خلص لو سمحت. طب ليه ما يكونش شوية؟ معلش ده المغرب اذن خلاص. طيب ماشي.
يلا يا ولاد يلا، وقت خلص. ليه بس ليه يا طنط؟ خلينا شويه كمان. والله مش هينفع يا حبيبي. يلا يلا، المغرب اذنت، مستنيين العشاء. يلا اطلعوا. يلا يا ولاد عشان نروح بقى. يلا البسوا هدوم. خد يا زينة، زوزو، يلا البسوا. المصيف النهارده كان جميل قوي. ايوه فعلا كان جميل قوي. يا رب بقى كده يكون عجبكم المصيف يا ولاد. ايوه جدا يا طنط، والله كان جميل. كنت نفسي اقعد اكتر من كده. لا خلاص المغرب اذن، عايزاه ايه تاني؟ اه بصراحه كان حلو. يا بابا يا ولاد يكونوا انبسطوا انتوا الاتنين. اه يا بابا كتير قوي. طيب يلا عشان نروح بقى ننام كده. بس كده، هي دي كانت نهاية الفيديو. يا رب يكون عجبكم الفيديو. وما تنسوش تحطوا اللايك والشير والسبسكرايب كومنتس والاشعارات. وباي.